السلام عليكم يا عمو. عايز ميه يا عمو، اللي بيتعمل بالبسكوت يا عمو، للعيد يا عمو. ايه اللي انت بتعمله ده يا ده؟ انت جالك استيري ولا ايه؟ اما عندنا يا عم الرئيس بتاع البسكوت اللي عندنا الواحد ب 3 جنيه ونص، 3 ب 10. اصبر بقى اجيب لك بقى ايه؟ اجيب لك 3 ب 10 وخلاص. اصبر خليك هنا. خد يا ابني، جبت لك 3 مناقيش ب 10 جنيه اهم. امسك يا ابني، الثلاثه هم ب 10 جنيه. ايوه يا عمو، هو ده مطلوب يا عمو. لا حول ولا قوه الا بالله. امسك يا ابني، 10 جنيه ثانيه اهو. الحساب يوم الحساب يا عمو. هجيب لك علبة بسكويت ايه؟ علب اول يوم العيد يا عمو. اهلا اهلا بالعيد.